السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض بيتزا بشكل جديد ومختلف. هي بيتزا القوارب، هنعملها بعجينة هشة وطرية وقوامها زي القطن، وممكن نعمل بنفس العجينة معجنات تانية كتير، وكمان ممكن ان احنا نخزن البيتزا دي في الفريزر، ولما نحتاج منها بنطلع ونسخن، وبتكون جميلة جدا ومشبعة وطعمها رائع جدا وقوامها هش وزي القطن. وقبل ما نتكلم عن مقاديرها وطريقة تحضيرها ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير للفيديو عشان يوصلكم كل جديد. اول حاجة في بولة هنضيف نص كوباية من الحليب الدافي، وعليهم نص كوباية من المية الدافية، وهنضيف عليهم كمان معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، وكمان هنضيف معلقة صغيرة من السكر. طبعا السكر بيساعد جدا في تفاعل الخميرة، وهنبتدي نقلب كويس جدا، وهنسيب خليط الخميرة علشان يتفاعل مع بعضه حوالي 10 دقايق. وهنا تفاعل، هنضيف عليه بياض بيضة وربع كوباية من الزيت النباتي، ويكون زيت جيد النوع، وعليهم كمان هنضيف معلقة صغيرة من الخل. طبعا الخل بيدي هشاشة للعجينة وبيديها طراوة، وهنبتدي نقلب كويس جدا. بعد كده على الخليط ده هنضيف الدقيق. هنا 3.5 كوباية من الدقيق، ويفضل ان هو يكون دقيق مخبوزات او معجنات، وطبعا الدقيق لازم يكون منخول. هننخله عشان نشيل منه اي تكتلات، والعجينة ما يكونش فيها اي تكتل من الدقيق. بالشكل ده بننخله كويس جدا. طبعا حسب نوعية الدقيق، ممكن ان الدقيق يزيد عن 3.5 كوباية، وبنزود لحد العجينة ما تكونش ملزقة معانا، بس اهم حاجة العجينة تكون طرية وما تبقاش جامدة. هنضيف كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر، طبعا المواد الرافعة مهمة جدا، ونص معلقة صغيرة من الملح بيظبط قوام وطعم العجينة. بعد كده في العجان هبتدي ان انا اعجن الخليط ده على سرعة بطيئة، وبعد كده بعلي السرعة. وطبعا ممكن ان احنا نعجن يدوي، بس اهم حاجة البولة تكون عميقة. وفي العجان هياخد حوالي من 4 ل5 دقايق، لكن العجن اليدوي هياخد حوالي 10 دقايق. بنحاول ان احنا نلم العجينة كويس جدا. هنا هتبتدي ان هي تكون مفرولة شوية معانا، بس هنستمر في العجن لحد لما تاخد شكل املس وتكون عجينة طرية بالشكل ده. جميلة جدا معانا وما بتلزقش خالص. بعد كده في بولة هنضيف فيها مسحة من الزيت، نمسحها من تحت ومن الجوانب عشان العجينة ما تلزقش فيها خالص، ولو العجينة لزقت معانا هنزود كمان مسحة زيت بالشكل ده. وبعد كده هنغطيها بالبلاستيك راب او بفوطة، ونحطها في مكان دافي من نص ساعة لساعة، ممكن نص ساعة كفاية لان الجو حر بالشكل ده. بعد كده هنا هي بعد لما اختمرت بعد حوالي نص ساعة هنبتدي ان احنا نلمها علشان نقطعها. طبعا لو الفيديو عجبكم ما تنسوش لايك للفيديو عشان نوصل الفيديو لاكبر عدد ممكن من اللايك. العجينة طرية جدا معانا ومش ملزقة ومش محتاجة لا زيت ولا دقيق. هبتدي ان انا اقطعها لأحجام متساوية، يعني هنقطعها 4، وبعد كده كمان هنقطعها لأجزاء أصغر علشان نشكلها كرات. وبيفضل انها تكون كرات متساوية الحجم، ممكن ان احنا نوزنها على الميزان. الكرات بيكون وزنها حوالي 65 جرام، ده بيكون حجم مناسب، لان طبعا هي بتتنفخ معانا في الفرن، وبتتنفخ معانا كمان لان احنا هنسيبها تختمر تاني حوالي 10 دقايق بعد لما نشكلها لكرات بالشكل ده. هتعمل معانا كمية كويسة جدا وهتكفي كل العيلة بالشكل ده.
نحاول ان الكوره يكون شكلها منتظم، بنقفلها من تحت وبعد كده بنلفها بالشكل ده علشان تكون شكلها منتظم. عملت معانا حوالي 13 كوره بوزن 65 جرام. غطيناها حوالي 10 دقايق عشان تختمر تاني. بعد كده هبتدي ان انا اشكلها على شكل القوارب. هنحط رشه من الدقيق علشان العجينه ما تلزقش، وبعد كده هنفردها بالشكل ده بايدينا، ونفردها بالطول بشكل طولي بالنشابه علشان تدينا شكل القارب اللي احنا هنعمله بالشكل ده. العجينه طبعا طريه جدا وسهله في فردها وتشكيلها، فمش هتاخد معانا اي مجهود خالص. هنا هنبتدي نحشي الاطراف. معايا جبنه رومي مبشوره، وطبعا انواع الجبنه بتختلف وكل واحد حسب رغبته. ممكن ان انا استعمل الجبنه الموتزاريلا او الشيدر او البارميزان او اي نوع. هنا انا هحشي الاطراف بالجبنه الرومي، وعلى الوش هضيف الجبنه الموتزاريلا ورشه صغيره من الجبنه الرومي، بتدي نكهه جميله جدا وبتسيح على الوش وبتمط وبتبقى جميله جدا. اهم حاجه هنا ان احنا بنقفل كويس عشان الاطراف ما تتفتحش اثناء دخولها الفرن. بنقفلها كويس قوي. بعد كده بنقفل الجنبين عشان يدينا شكل القارب بالشكل ده. بعد كده هنبتدي ان احنا نضغط من جوه علشان نوسع المكان اللي احنا هنضيف فيه الحشوه بالشكل ده. بعد كده هنحط اول حاجه صوص البيتزا. طبعا صوص البيتزا عملناه مع بعض في فيديو سابق، طعمه رائع جدا. هسيب لكم اللينك بتاعه اسفل صندوق الوصف. طبعا هو بينفع في كل انواع البيتزات والمعجنات والمكرونه، وطعمه خطير جدا. بعد كده هبتدي ان انا اضيف فيه الحشوات. هنا انا معايا سجق اسكندراني. طبعا ممكن نضيف حشوة اللحمة المفرومة او الفراخ المفرومة او اي حاجة متوفرة عندنا، وهتدي نكهة جميلة جدا. بعد كده هضيف على الوش الجبنة الموتزاريلا، وعليها هضيف رشة بسيطة من الجبنة الرومي، وممكن كمان ان احنا نضيف حبة البركة او الزعتر حسب الرغبة. كل ده بيدي نكهة جميلة جدا وبيرجع للذوق. هنا في الصينية حطينا ورق زبدة ودهناه بمسحة بسيطة من الزيت، ورصينا فيه كل قوارب البيتزا. وبعد كده هبتدي ان انا احط عليها خليط التلميع اللي هو عبارة عن صفار بيضة، رشة فلفل اسود، معلقة صغيرة من الخل، معلقة صغيرة من الحليب. وابتدي ان انا ادهن كويس جدا الاجزاء اللي هي معليهاش الحشوه، الاجزاء الخارجيه. وممكن ان احنا نضيف كمان البيض ده فوق الحشوه وفوق الجبن، برضو بيدي لمعه جميله جدا ولون وطعم رائع جدا بالشكل ده. وابتدي ان انا ادهنه كويس جدا، واحاول ما يقعش البيض جوه الصينيه علشان ما يتحرقش. بعد لما بنخلص بنشيل اي زوائد وقعت مننا بالشكل ده. طبعا هي رائعة جدا وهتكفي كل العيلة وجميلة جدا وطعمها حلو قوي. هنا بعد ما عملنا كل الكمية هندخلها على فرن مسبق التسخين درجة حرارة 180، وبعد كده حوالي 8 دقايق لما تحمر من تحت هبتدي اشغل عليها الشواية. هنا بعد لما طلعت معانا شكلها جميل جدا والجبنة بتمط فيها وطعمها رهيب. وزي ما قلنا ممكن ان احنا لو عاملين كمية نحتفظ بيها في الفريزر وبنطلعها نسخنها. واتمنى الفيديو عجبكم، وما تنسوش لايك وشير الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.